السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بالنسبة للمحل اللي ما عرفتش بالضبط فين كاين، في اكادير جيت سكن حدا كيشوا، كتهبطوا بحال غاديين طريق الخير. بالنسبة للمحل متوفرين فيه جميع موديلات ديال العبايات، كسيوات البنات، les ensembles ديال الصايا، les ensembles ديال السروال، خمارات، اي حاجه، نقابات البنات. بالنسبة لاول موديل غنشارك معكم البنات هذا الموديل ديال الجليبه مخزانيه، كتجي بجويب هكا وفي الكميمات البنات، في هاد الطراقه هنايا بقاو فيها البنات ال mauve وال marron، كتجي حتى بالقبه البنات، شوها كتجي غزاله في اللبسه. بالنسبة لهذه promotion 200 درهم. وكاين هاد l'ensemble هذا ديال السروال اللي كيجي بسروال large على شكل صايه. وبالنسبة للثوب البنات le lin، يعني حاجة مزيانه البنات. بالنسبة للوينات فيهم ثلاثة لوينات، جين وهاد الخضيضر هذا وال marron. موديل اخر وجديد البنات باش نوريكم بالضبط كيف داير. هانتوما فيه قطيعة من هنايا، كيجي غزال في اللبسه. وبالنسبة للوينات اللي فيه كاين هاد ال bleu هذا، ال nude، الكرونه وال noir. واللي بغات شي حاجة البنات تواصل معنا في الواتساب ولا تخلي لي message في هنايا في les commentaires وغادي نجاوبكم صافي. بالنسبة لهاد الموديل هذا كيجي بالصايه، فيه فتيحه من الجناب، هانتوما فتيحه من الجناب البنات، فيه البيج فقط، كيجي حتى هو بالطراقه في الكميمات على شكل فراشه، البسه كتجي غزاله. بالنسبة لهادو راه فيهم les tailles. بالنسبة لهاد الموديل هذا البنات اللي كيجي فيه قطعه في الصدر وفيه السلسلة البنات هابطة حتى لتحت. وبالنسبة للكميمات كيجيو مبوفين البنات، يعني كيجيو على هاد الشكل هذا. اللوينات اللي متوفرين في هادو كاين هاد ال vert هذا، كاين ال violet، كاين ال marron، وكاين هاد الشيبي هذا وال noir. هادو هما اللوينات اللي كاينين. بالنسبة للبنات في هاد la vidéo غادي نوريكم غير العباءات فقط اللي بقاو، اللي كاينين واللي بقاو. كاين موديل اخر هو هذا، كيجيب les plis، كتجي على شكل كسيوه في هاد اللون هذا وال beige وال marron وال bleu jean وال noir البنات، تحت ال noir حتى هو. بالنسبة للموديل اخر بقات فيه pièce وحده البنات اللي كيجيب les manches هكا واسعين، ها نتوما الاسود البنات راه ما كيبانش في la vidéo. كاين هذا وكاينه فراشه، ها نتوما الفراشة بقات فيها ال noir والخزي. بالنسبة للخزي هو هذا. بقى موديل واحد من double cloche اللي كتجيب توب قطر البنات، كيجي تما الكم ديالهم واسع بالسلسلة حتى على وديت الرضاعة، هابطة حتى لتحت، والوسوعيه البنات شوفوا كيف كتكون، كتجي واسعة وغزاله. وبالنسبة لهذا الموديل هذا اللي كيجي sport، بقاو فيها البنات غير les tailles كبار. كاين هذا بالثوبه البنات مستورد، ثوب خفيف وزوين، هانتوما les manches كي كيجيو، كتجي simple. وبالنسبة للوينات اللي متوفرين كاين هذا والخزي وهذا و noir. هذا الموديل هذا البنات promotion حتى هو كيجي deux pièces، هذا deux pièces البنات، كتجي على شكل la chemise طويلة فيها هاد اللوين هذا، وكاين الموف وكاين ال noir بال vert. بالنسبة l'ensemble البنات هو هذا، شوفوا كي كيجي. المهم البنات فيديو اخر ان شاء الله ندير لكم النقابات وندير لكم الفولارات، المهم اي حاجة متوفرة في المحل. هذا هو فيديو ديال اليوم ان شاء الله. ما تنساوش البنات بالدعم ديالكم، خليو لي les commentaires، ما تنساوش ديروا الاشتراك، اللي ما مشتركش في القناة دير اشتراك، ومرحبا بكم كاملين.